السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله خوتي خواتاتي غادي نتقاسم معكم التريد اللي كنحتاجوه للرفيسه، منسم وكيجي رقيق وشفاف بحال شكل الورقة ديال البسطيله، ناشف من الزيت، بطريقة بسيطة جدا ومكونات حتى هما موجودين في كل بيت وناجح من اول تجربه. المهم ما نطولش عليكم، غندوزو المقادير وطريقه التحضير والفرجه ممتعة. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو زلافه ديال الدقيق الفينو مع زلافه ديال الدقيق الابيض، زلافه ديال الدقيق الابيض مع زلافه ديال الدقيق الفينو. هنا كما شفتوا معايا الفينو درت غير تقريبا نص زلافه، ولكن غادي نزيد من بعد. المهم انا المجموع اللي درت هو اللي غادي نعطيكم. هنايا درت الملح، هنا كما كتشوفوا معايا عاود ضفت داك النص اللي قلت لكم، يعني المجموع زلافه ديال الدقيق الفينو. ديروا العبار قد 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 الفينو قد الفورص.